السلام عليكم. حابب النهارده أوريكم تطبيق عملي للتعامل مع الحر والتسقيف زي ما اتكلمنا عليه في الحلقات اللي قبل كده بتاعة سلسلة التعديل. طريق اسكندرية الصحراوي انتوا عارفين ان هو مطالع من بعد بوابات القاهرة. النهارده الصبح الجو كان حر جدا، عربية محملة، تكييف شغال، درجات حرارة عالية، وطالع مطالع وار بي ام قليل، ومثبت سرعة على 100 ولا 120. فتعالوا كده نتفرج. انا هستعمل مثبت السرعة واطلع من 100 ل 120 باستخدام مثبت السرعة، مش هدوس برجلي خالص. تعالوا نتفرج ونشوف النكات شكلها عامل ازاي. الارقام اللي حضرتك شايفها دي تايمنج ريتارديشن على كل سلندر من الاربعة، وده مؤشر للنوك اللي بيحصل عليه. الارقام دي عاليه جدا، 3 و4 و5 و6 و7 مستمرين، دي ارقام عاليه جدا. العربيه مصره تفضل ماشيه على السادس وتدوس بنزين. تعال نعيد تاني، هرفع من 100 ل 120 مره تانية، واتفرج هي بتنك ازاي. المره دي اقل شويه، بس برضو في نكات 3 و4 و5 و6 موجودين على السلندرات. تعال بقى نطبق الحل الاولاني. انا هلغي مثبت السرعه وهرفع عن السرعه بنفسي. هدوس على الدواسه بسياسه بهدوء، هسايس العربيه. زي ما انت شايف السرعه بتزيد من 100 ل 120. على السادس لسه زي ما انا، النكات بصفار ناقص واحد ونص، ارقام في الخفيف خالص، فكده انا في الامان. هتقول لي طيب لا انا مش معقول، انا عندي مثبت سرعه ومش هستعمله. تعال بقى نبص على الحل التاني. مثبت السرعه شغال بس انا هساعده. هنزل للرابع وبعدين اقوم رافع من 100 ل 120. زي ما انت شايف هو عمال ايه، هو اللي بيرفع السرعه بنفسه لغايه 120. لغايه دلوقتي النكات بصفار، وبعدين قام رجع تاني للدي وجاب الخامس وجاب السادس والنكات في الحنين خالص، وبعدين رجعت صفرت تاني. اتمنى يكون كان في فايدة من الفيديو ده، وما تنساش تشترك في القناة وتساعدنا نوصل لبقية الناس، ونشوفكم في الحلقة الجاية بإذن الله. سلام عليكم.